السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله نتعلم مع بعض غرزة النجمة بطريقة سهلة وبسيطة. الغرزة دي ممكن نعمل منها كوفية او شنطة او ايس كاب. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. الغرزة تكرار سطرين. الغرزة دي من مضاعفات العدد 2. اول حاجة هنعمل عقدة البداية، هنرتفع عدد سلاسل. ادي 1 2 1 2. وصلنا للطول اللي احنا محتاجينه. هنرتفع سلسلة وهنسيب اول سلسلة وتاني سلسلة وهندخل في تالت سلسلة. هناخد لفة على الابرة وهاجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة نص عمود. معايا 3 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. هاخد لفة على الابرة وهروح الحلقة اللي بعديها واشتغل غرزة نص عمود. معايا 3 حلقات بطلع منهم مرة واحدة. هنفضل شغالين بنفس الطريقة. الغرزة دي تكرار سطرين، وكده ده اول سطر لينا. كده اشتغلت السطر كله غرز نص عمود. هرتفع ادي 1 2 3. الشغل بتاعنا هيبدأ من تاني سلسلة. هاجي هنا في تاني سلسلة وهسحب طرف خيط معايا على الإبرة، وهاجي في تاني سلسلة تحت اللي هي كانت أول سلسلة نرتفعها، وهسحب طرف خيط. هاجي دلوقتي بقى بالشكل ده، هدخل تحت أول حرف في قابلني وهسحب الخيط، وهاجي في الحلقة اللي بعديها واسحب الخيط معايا. دي حلقة 2 3 4 5. والحلقة اللي بعديها واسحب الخيط. معايا 6 حلقات على الإبرة هطلع منهم مرة واحدة. هنرتفع سلسلة وهاجي شايفين الحلقة اللي احنا قفلنا بيها في سلسلة دلوقتي ادتنا شايفين شكل النجمة. هاجي دلوقتي ادخل فيها واسحب اول طرف معايا للنجمة. شايفين اخر عمود؟ هاجي في الحلقة الخلفية بتاعته وهسحب حلقة، وفي مكان اخر عمود وهسحب حلقة. هاجي دلوقتي عند الحلقتين دول وهسحب حلقة في حلقة. معايا ادي 1 2 3 4 5 6. هطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. هدخل في سلسلة النجمة اللي انا ارتفعت فيها وهسحب طرف خيط، وهاجي في العمود في الحلقة الخلفية بتاعته وهسحب طرف حلقة معايا على الإبرة، وفي نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه اخر عمود وهسحب طرف، وهاجي في الاتنين الحلقتين اللي بعد كده هسحب طرف في طرف. بقى معايا 6 حلقات على الإبرة هطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة، ونيجي في نفس المكان ارتفعت فيه سلسلة وهسحب اول حلقة معايا، وهاجي في العمود شايفين شكل العمود في الحلقة الخلفية وهسحب حلقة، وهنزل في نفس المكان بتاع العمود وهسحب حلقة، وهاجي في الحلقتين اللي بعد كده اسحب حلقة في حلقة. معايا 6 حلقات بطلع منهم مرة واحدة
وارتفع سلسلة. شايفين ده شكل النجمة معانا. هنفضل شغالين بنفس الطريقة. ده شكلها. هنكمل مع بعض. هيتفضل معايا اخر 2 عمودين. هاجي دلوقتي، شايفين المكان بتاع النجمة، هاجي دلوقتي اسحب حلقة وهسحب التانية من العمود والتالتة من نفس المكان اللي فيه العمود الاخير والرابعة تحت حرف الفي والخامسة عند اخر حلقة وهطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة. هاجي دلوقتي في نفس المكان اللي اشتغلت فيه اخر عمود كده هنشتغل عمود بلفة. هاجي دلوقتي ارتفع ادي 1 2 وهنلف الشغل بتاعنا. الشغل بتاعنا بقى ده دلوقتي تكرار السطر التاني. هنشتغله ازاي مع بعض؟ شايفين النجمة؟ هنشتغل دلوقتي في الحلقة دي وفي الحلقة دي بتاعة النجمة وفي الحلقة بتاعة النجمة بس من الظهر. هاجي دلوقتي هاخد لفة على الإبرة. شايفين الحلقة بتاعة النجمة اهي عشان نبقى واخدين بالنا اهي اول واحدة، وهشتغل فيها 2 نص عمود. ادي 1 وفي نفس المكان تاني 2. هاخد لفة على الإبرة وهروح للنجمة اللي بعديها زي شايفين في نفس الحلقة واشتغل 2 غرزة نص عمود. ادي 1 2. هنفضل شغالين بنفس الطريقة. في حلقة النجمة الحلقة المدورة دي هنشتغل فيها، هنشتغل فيها 2 نص عمود. شايفين بقى شكل النجمة؟ هاجي دلوقتي انا اشتغلت في اخر نجمة، هنهي السطر بغرزة نص عمود وارتفع 3 سلاسل. هنشتغل تاني بقى غرزة النجمة. بنسحب اول حلقة من تاني سلسلة والحلقة التانية من تالت سلسلة والحلقة الرابعة من تحت اول حرف في قابلني والخامسة من الحرف التاني والستة من حرف الفي التالت واطلع منهم كلهم مرة واحدة وارتفع سلسلة واجي في الحلقة واسحب طرف الخيط واجي في الحرف. شايفين في الحلقة الخلفية وهسحب طرف وفي نفس المكان الاخير واسحب طرف والحلقتين الاتنين دول هسحب واحدة في واحدة واطلع منهم مرة واحدة وارتفع سلسلة وابدأ ادخل في نفس المكان اللي ارتفعت في سلسلة واسحب اول حلقة واجي هنا في اخر عمود في نفس المكان واخر 2 اسحب منهم حلقتين. ما ننساش بعد ما نعمل اخر نجمة
نعمل في اخر واحدة سحبنا منها طرف خيط نعمل عمود بلف، ونرتفع 2 سلسلة ونداير الشغل بتاعنا، ونشتغل بقى في حلقة النجمة 2 غرزة نص عمود. ادي 1 2، والنجمة اللي بعديها 2 نص عمود، والنجمة اللي بعديها شايفين في النجمة، ونعمل 2 غرزة نص عمود، والنجمة اللي بعديها 2 نص عمود، والنجمة اللي بعديها 2 نص عمود. هننهي السطر بغرزة نص عمود. شايفين شكل النجمة بقى بدأ السطر التاني يبان اكتر. يا رب الفيديو يكون عجبكم، اتمنى انكم تشتركوا في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.